قفزني سموني ساسية. ساسية، شفاي من ضرباتك البقرة؟ واش من بقرة؟ بقرة 20 سنة من اللي كنتي في داركم كنت تحل بيها. اختي على الراجل اللي شفع على 20 سنة للتالي، انا عشاية تاع البارحة وناسية تو. وزيد البقرة هذيك ضربتني في جرتك ما تشفاش. حساسية ني سخفت على الحليب، حساسية ني سخفت على الحليب. تقول بيبي. احتاجت ورقة تاع طبيب باش نطرا فيكيها برك. ويا هنا ندم حساسي حتولي باندية. خيبي غير تباصيني ولا؟ ايو باغي نطلع فيك الورقة طلبوها لي في دار شرع. ساسي البقرة تاع بوي ربي يرحمه. وانا من هو قال لك راح نشارع بويك ولا؟ يعني نشارع البقرة. حي البقرة هذيك تسلخت وتذبحت واتكلت، الحقها للقدرة وشارعها. ليه؟ كاينة بقرة وحدة ولا؟ البقرة كل يتشابهوا، حنا نسحقوا باك بقرة وحدة برك. وانتي وين شتي البقرة؟ عندها البصمة. الساسي على بالك كون يعيطوا لي نشهد في المحكمة. باصيك ساسية ما تشهدش شهادة الزور الساسي. ايوه في ايوه هذا شتو normalement normalement كلشي مريكل. مازال نكمل هذا الراديو تاع الرجلين ويولي ال dossier مريكل. وين مريقله؟ انا اصلا ما درتش راديو يا اخي، جبرتني ما بركاهم غير بالبيض والحنه. ها وين راح يفيقوا ولا رجليك ولا ماشي رجليك؟ يا ولدي انا اصلا تكسرت في كتفي، انت واش بيك؟ ها ولا كتف انت كي كتفك كي رجلك كيف كيف؟ ياه ها دز الدوم دز الدوم ونغسل كلش اليوم ونغسل كلش اليوم ودز الدوم دز الدوم دوم دز الدوم ونغسل كلش اليوم. ساسية بالعقل برك سيدي. او والله شي واش الساسي من وقتها تخاف عليا وتخمم عليا خويا؟ نونو ما خفت عليك، خفت على البسيطة تطلقيها. قول لي ساسية. اسمعي هادو اللي ماتهم جايين تاع l'assurance، هاني قلت لهم باللي مرتي مسكينة مريضة وانا نسقمها وانا نوكلها وانا نشربها وانا نقيها. في راسك الخبيث. ايه بابا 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 تحوسني غير نتعوق ونحكم شوكة باه تزرب تتزوج بواحدة أخرى. تتنقي لي انت لا توصلك، هاي نقي روحك المدود. ها تعوقي غير نهار برك يا سيدي، نهار برك واحد هاو نخلصوا. ساسي روح بعدني خير، اني غاسله القشوشات والفراشات ما تزيدش عليا، روح. الساسيه واش؟ ها جارتنا ايناس. ما تسلفناش العكاكيز. لا لا تسلفنا، بصح نقول لك علاه المصيبة هذا. وداز التوم داز التوم ونغسل كلش اليوم. الساسية واش كاين؟ هاني قلت لك ال niveau تاعك هاكا راكي 100%. حساسي عليه الطالوشه وال niveau تحت تلبس حيط والله، وزيد هذا والجبس تاع ال chantier ماهوش تاع الطبيب، والله ما درتو. تفايل عليا هكا ما تخافش ربي، والله كون كاش ما يصرالي هاني نقول لك. اساسية كيف كيف تاع chantier ولا تاعهم كيف كيف، يظهر لي نزيد لك شوية في رقبتك خيره. اساسي بصح هكا ما بقاتش ضربتني نطحتني بقرة، هكا نولي شغل صدم فيا train ولا بومبارداتني طيارة من الفوق. احشم اساسي انت وش بيك؟ وزيدوا شي هو الكسر هذا اللي ما يرتاحش 20 سنة. ليه عندي هشاشة العظام والله. كون جا الروبوكوب هذاك وارتاح. انت يظهر لي جاب لي ربي ندلك في لسانك هكذاك باش تبلعي خير. هكا الساسي صار هكا. دير رايك الساسي، دير رايك، دير رايك مادامني نتبع فيك، عندك الحق. هكا. شوف اسمعي، راني نوكل فيك هكذا باش كي يجي هذاك تاع المجلس يقول تاع الصح كي مريضه وانا نقوم بك. ها انا تسمى يعني انا garde malade و garde malade هاو يخلص. ها قبر الجدقه بن عمي، انت تفتت الدجاجة ولا؟ وزيد انا قلقت الساسي والله غير قلبي حيفد، عندي شغل نحس في الزغيد لداخل غميت الساسي. ها والصبر هي اللي تفرحي. علاه علاه نفرح؟ علاه انت تشارع في بابا ميت المغبون في القبر ولاحقوه قال له نفرح. ملي جيت نخطبك تشفاي بوياك حلبني بالشروط، مديت له ذهب مدي الحديد. يعطيك حديده تضربك على الراس ان شاء الله والله. وزيد البقرة تاع بويا ضربتني انا، انت واش دخلك انت علاه؟ وقيل هو. اسمعي نازعي يا نازعي. يا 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 قلت لك نازعي ماشي زغلتي، جاو يخطبوك ولا؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. معاك المحضر القضائي. اش صرا فيك اساسي؟ السيساسي والساسيه. حاضره حاضره. المهم انا جيت فيما يخص القضية تاعكم. القضية تاعكم رانا درسناها ورانا درنا لها تحليل وفيها تعويض كبير. فيها تعويض كبير. الساسي تعويض كبير، هذه بالك دراهم كبار. حسب القانون 5012 من القانون الفرعي والمادة 800 من قانون التعويضات، القضية ربحتها المدعي عليها. من هو اللي دعا عليها هذه؟ المدعي عليها. ايه يعني شكون؟ البقرة. البقرة هي اللي ربحت القضية. السلام عليكم. الله الساسية. وما تنساش تغلق الباب موراك. الساسي بوي في قبر وربحك. هات هات ناكل معاك. ما تعقبلك.